يحبوا منك كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على حاجة هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حاجة هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا.
انا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم نتاعها وان اصلها خيل من القصرين، وهذا في السجاره نتاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت اصول الخيول العربيه اصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم نتاعها وان اصلها خيل من القصرين، وهذا في السجاره نتاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت اصول الخيول العربيه اصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم نتاعها وان اصلها خيل من القصرين، وهذا في السجاره نتاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت اصول الخيول العربيه اصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. عيش. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم نتاعها وان اصلها خيل من القصرين، وهذا في السجاره نتاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت اصول الخيول العربيه اصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري،
انا ما عنديش قانون. انتم ما كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع بتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، واذا كان لقيته ايجابي كما نحب. وانا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. عيش، مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم متاعها وان اصلها خيل من قصرين، وهذا في الشجاره متاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت الاصول الخيول العربيه واصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعيه ان تعيش، ويسهل اولادنا باش يمارسوا هذه الرياضه النبيله الاصيله. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، انا ما عنديش قانون. انتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، واذا كان لقيته ايجابي كما نحب. وانا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. عيش، مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم متاعها وان اصلها خيل من قصرين، وهذا في الشجاره متاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت الاصول الخيول العربيه واصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعيه ان تعيش، ويسهل اولادنا باش يمارسوا هذه الرياضه النبيله الاصيله. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، انا ما عنديش قانون. انتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، واذا كان لقيته ايجابي كما نحب. وانا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. عيش، مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم متاعها وان اصلها خيل من قصرين، وهذا في الشجاره متاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت الاصول الخيول العربيه واصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك، وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعيه ان تعيش، ويسهل اولادنا باش يمارسوا هذه الرياضه النبيله الاصيله. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، انا ما عنديش قانون. انتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، واذا كان لقيته ايجابي كما نحب. وانا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. عيش، مرحبا بكم. نحبوا منك كلمه بخصوص هوايه الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هوايه الصيد هوايه اصيله تونسيه، ونحب نقول بمناسبتها وان الصنفين من الخيول الاصيله العربيه والانجليزيه اصل تونسي، والسلسله اثبتت عند الخيول الانجليزيه الاصيله اللي محافظه على الدم متاعها وان اصلها خيل من قصرين، وهذا في الشجاره متاع الخيول الاصيله. هالبلاد اللي انجت الاصول الخيول العربيه واصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد، وبكل جمعيه تساعد على ذلك،
وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحب أنا، على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواة الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت أصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحب أنا، على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواة الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت أصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحب أنا، على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواة الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت أصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون، أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحب أنا، على كل حال مانيش صياد لكن شجع الصياد. يرحم والديك. مرحبا بكم. نحبوا منك كلمة بخصوص هواة الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت أصول الخيول العربية أصول الخيول الإنجليزية
يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طال منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. مرحبا بكم. نحب من كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية وأصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طال منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. مرحبا بكم. نحب من كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية وأصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طال منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. مرحبا بكم. نحب من كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة. هالبلاد اللي أنجت الأصول الخيول العربية وأصول الخيول الإنجليزية يحق لها أن تعتد بهواية الصيد وبكل جمعية تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعية أن تعيش ويسهل أولادنا باش يمارسوا هذه الرياضة النبيلة الأصيلة. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري، أنا ما عنديش قانون. أنتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طال منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، وإذا كان لقيته إيجابي كما نحبه أنا. أنا على كل حال مانيش صياد، لكن شجع الصياد يرحم والديك. مرحبا بكم. نحب من كلمة بخصوص هواية الصيد. يا سيدي هذه على كل حال هواية الصيد هواية أصيلة تونسية، ونحب نقول بمناسبتها وأن الصنفين من الخيول الأصيلة العربية والإنجليزية أصل تونسي، والسلسلة أثبتت عند الخيول الإنجليزية الأصيلة اللي محافظة على الدم متاعها وأن أصلها خيل من قصرين، وهذا في السجارة متاع الخيول الأصيلة.
هالبلاد اللي انجت الاصول اصول الخيول العربيه اصول الخيول الانجليزيه يحق لها ان تعتد بهوايه الصيد وبكل جمعيه تساعد على ذلك وبكل نص قانوني يسهل لهذه الجمعيه ان تعيش ويسهل اولادنا باش يمارسوا هذه الرياضه النبيله الاصيله. فيما يخص القانون نتاع الصيد البري. انا ما عنديش قانون، انتم كلفتوني وقلتوا لي عندنا مشروع نتاع قانون، طالب منكم تعطيني هذا المشروع باش ندرسه ونقراه، واذا كان لقيته ايجابي كما نحب وانا، انا على كل حال مانيش صياد. لكن شجع الصياد يرحم ويديك عيش مرحبا بكم.